السلام عليكم اخواتي. كنتمنى هذا الفيديو ديال اليوم ان شاء الله يلقاكم في تمام الصحه والعافيه. الوصفه ديال اليوم غادي تكون هاد التورته البارده بالكريمه ديال الحامض اللي كتجي لذيذه بزاف ومنعشه. انا متاكده ان شاء الله غادي تنال الاعجاب ديالكم، وسهله وما فيهاش بزاف ديال التعقيدات. تبعوا معايا حتى الاخير باش تشوفوا الطريقه وكذلك المقادير. انا غنحاول هنا نقطع لكم واحد القطعه باش تشوفوا كيفاش كتجي من الداخل. راه كتجي لذيذه بزاف وكتجي حتى في المنظر ديالها كتجي راقيه وكذلك رطبه وخفيفه. وما تنسونيش اخواتي من لي لايك ديالكم الى عجبتكم الوصفه، وكذلك بارطاجيوها مع الاصدقاء والمعارف ديالكم باش تعم الفائده اكثر. في المقادير كنحتاج 2 بيضات متوسطين بدرجه حراره المطبخ، نصف كاس ديال الحليب، نصف كاس ديال الزيت، نصف كاس السكر، معلقه صغيره ديال قشور الحامض. هنا عندي كاس ونص ديال الدقيق وخماره وحده من فئه 8 غرام، وكذلك الملح. اول حاجه غادي نفرغ ديك 2 بيضات، نزيد عليهم السكر، نحاول نطلعهم بالباتور، ولا يمكن ديروهم حتى بالطراب اليدوي. حاولوا تخفقوا مزيان حتى كيتغير اللون ديال البيض باش يولي خفيف. دابا غنزيد نضيف المكونات الاخرى. نضيف الزيت بشويه بشويه وكنستمر في الخفق، وكذلك ضفت نص كاس ديال الحليب، غنضيفو هنايا قريصه ديال الملحه والقشور ديال الحامض والدقيق. كيف ما كنقول لكم دائما كنضيفو شويه بشويه، ما كنضيفوش دفعه واحده حتى نشوفوا واش نزيدو او لا يمكن نقصو. كيف ما كتشوفوا معايا انا نبقى نزيد بشويه بشويه حتى نتحصل على الكثافه ديال الخليط اللي بغيت. غنفرغ ديك الكيس ديال الخميرات الحلويات حتى هو نغربلو ضروري باش الا كان فيه شي حبيبات نتخلصوا منهم. ما نبالغوش اخواتي في الخفق هنا بزاف، غير نحسوا نشوفوا ديك الدقيق ما بقاش يبان صافي نتوقفوا باش نبقاو محافظين على ديك الكثافه ديال البيض اللي طلعنا، ديك الهواء اللي دخلنا فيه. كيف ما كتشوفوا انا ما درتش الدقيق كامل، يعني المجموع اللي خدالي كاس وربع، يعني بالغرام 125 غرام، وبالقياس ديال العنبه كاس وربع ديال الدقيق. دابا نتوقف نحاول نخلط شويه بسباتول. كيف ما كتشوفوا هذه هي الكثافه ديال الخليط اللي بغيت. عندي هنايا مول القطر ديالو 24 سنتيم، دهنته بالزبده ورشيته بالدقيق. نفرغ فيه الخليط، وهنا وزعته بشكل متساوي على هذا الشكل هذا. كيطيب على درجه حراره 160، راه دغيا كيطيب. بالنسبه للفرن ديال الغاز ديروه الفوق، شعلوا العافيه من تحت حتى كينتفخ الكيكو كيطيب، عاد كنشعلوا من الوجه ديالو يتحمر شويه. ودابا ندوز نوجد الكريمه ديال الحامض. هنايا عندي 2 بيضات، نص كاس ديال العنبه ديال السكر، ونص كاس ديال عصير الحامض، ومعلقه ديال الفاني، وعندي 50 غرام ديال الزبده، ومعلقه صغيره ديال قشور الحامض. وغندوز هنايا الطريقه بسم الله. غناخذ شي كاسرونه باش نطيب فيها الكريمه. كنفرغ 2 بيضات، غنزيد عليها نص كاس ديال السكر والقشور ديال الحامض. هنايا الكاس العبار عفوا بالكاس ديال العنبه. غنحركهم مزيان وغنديرهم يطيبوا فوق البوطه مع التحريك المستمر حتى كتقال الكريمه. من بعد ما طابت وتقالت كتولي على هذا الشكل هذا، على هذا القوام هذا. هنا غنضيف الزبده. كيف ما قلت لكم اخواتي ضروري تكون هنايا الزبده ديال الاكل، يعني من الافضل باش كتعطي مذاق لذيذ هنايا احسن من المارغرين.
وغنضيف واحد المعلقه صغيره ديال البودره ديال الفاني. الا ما كانش عندكم يمكن تعوضوها بالفانيلا السائله اولا بجوج ديال الاكياس ديال سكر الفانيلا. وغنبقى نحرك حتى كتذوب ديك الزبده مع ديك السخونيه ديال البيض. هنا ضروري نصفيها، ناخذ شي مصفاة ونصفي ديك الكريمه باش تحيد لا كان شي تكتلات اولا شي كريات هكا الا كانوا شي تكتلات ديال البيض منين طيبناه. وكذلك ديك القشور ديال الحامض باش كتولي الكريمه ليس. كترجع على هذا القوام هذا كيف ما كتشوفوا. هاد الكريمه راه كتجي رائعه، كتجي لذيذه، كذلك يمكن تستخدموها حتى في وصفات اخرى. هنايا انا خديت واحد البلاستيك غذائي وغنغطي الوجه ديالها به، وضروري هنا البلاستيك يلامس الوجه ديالها ما يبقاش فراغ بيناتهم، ونديرها تبرد في الثلاجه. والكيكه من بعد ما وجدت كيف ما كتشوفوا كتجي على هذا الشكل هذا. انا هنايا خديت واحد العود خشبي وغندير فيها واحد ثقوب باش نسقيها. يمكن تاخذوا فورشيط الا ما كانش عندكم هذا العود. وهنا وجدت واحد السيرو، درت نص كاس ديال السكر، نص كاس ديال الماء مع قطعه ديال الحامض ودرتهم يطيبوا فوق النار حتى ولا على هذا الشكل هذا. وغنسقي به هنايا الكيكه ديالي. هنا ضروري الكيكه تكون دافيه، وكذلك السيرو ما يكونش سخون حتى هو يكون دافي باش ما تعجنش الكيكه. وغنخليها حتى كتشرب هذاك السيرو. وغندوز باش نوجد هنايا الكريم شونتيي. غناخذ واحد 2 كيسان ديال العنبه ديال الكريمه السائله. الا ما كانش عندكم يمكن ديروا الكريم شونتيي على حسب اللي متوفر عندكم. وضروري تكون الكريمه بارده، ولا الا كنتو غديروا كريم شونتيي يكون الحليب بارد مزيان. انا هنا كنستخدم الكريمه حلوه، يعني على داكشي ما كنضيفش السكر. الا كانت عندكم الكريمه فيهاش السكر ضيفوا كميه السكر حسب الذوق. غنبقى كنخفق فيها حتى كتطلع على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا. يعني دابا غنتوقف. وغناخذ هذيك الكيكه باش نفرغ فوق منها الكريم شونتيي. ضروري تاكدوا هنايا بلي الكيكه تكون بارده مزيان باش ما ترجعش تنزل هاد الكريمه. كيف ما كتعرفوا يعني ما كتستحملش الحراره، ضروري نديروها فوق شي حاجه بارده باش ما تنزلش، باش تبقى محافظه على القوام ديالها. وغناخذ شي معلقه ولا سباتول ولا اللي كان عندكم، وغنوزع الكريمه بهذا الشكل هذا، ونتاكد بلي الكريمه راها كتلمس الكيكه من الجوانب باش ما يبقاش ديك الفراغات ما بين الكيكه والكريمه. انا هنايا قادت لها الوجه ديالها حتى ولا متساوي، ونظفت لها الجوانب، وخرجت هذيك الكريمه ديال الحامض من الثلاجه. غناخذ منها هنايا واحد 2 معالق صغار للتزيين. وغنفرغ ديك الكريمه فوق طبقه ديال الكريم شونتيي. وغنوزعها بهذا الشكل هذا. وغنبقى نحرك هكا المول بيدي باش كتقادد وكتساوى هذيك الطبقه ديال الكريمه. ودابا غنرجع لهذيك شويه ديال الكريمه اللي خليت، وغنضيف لها واحد نص معلقه صغيره ديال البودره ديال الكاكاو. غنخلط مزيان حتى كيندمج الكاكاو مع الكريمه باش نزين به. انا هنايا درتو في واحد بلاستيك غذائي، وحاولت ندير واحد الثقب في القند ديالو، وغندير هكايا خطوط كيف ما كتشوفوا. راه طريقه سهله. غنستمر بهذه الطريقه هذه حتى نكمل هذوك الخطوط كاملين.
وغناخد كذلك شي عود خشبي وغندير هكايا خطوط، غنبقى نهبط وكذلك نولي نطلع في نفس الوقت. يعني كنظن الفيديو واضح. وعندي في الثلاجه اقل مده هنايا تبقى واحد 2 سوايع. انا ما كانش عندي الوقت ودرتها في المجمد وخليتها مده ساعه، ومن بعد حيدت لها الاطار وقدمتها. وكنتمنى الوصفه ديال اليوم ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم، وما تنسونيش من لايك ديالكم اذا عجبكم الفيديو، وكذلك اشتركوا في القناه ديالي فضلا وليس امرا باش تدعموني وتشجعوني نعطي اكثر ان شاء الله. والى وصفه قادمه ان شاء الله.